يا اماه البرد شديد والله رقيب وشهيد سوف يجازي كل ظلوم يوما حين اليه يعود كمال يهدر في لهو وطعام ترزقه البيد وانا حتى كسره خبز لا القى حين اريد فليسمعني كل غني ليس على الفقراء يجود حق المهدور ساخذه وسياتي اليوم الموعود فيه القاضي حكم عدل والأملاك عليه شهود والأملاك عليه شهود